طيب اسمعي. سؤالي. مين من الشباب اللي فرجاكي اعجبك تبعه، ومين من البنات اعجبك تبعها؟ والله الامانة الامانة. تعبت انا يا زكريا، لازم سكر بس بعد شوي. اعطيني الجواب الاخير. ونزليني والله صراحة يا زكريا، في تحدي بينك وبين نادين هسه بطلعك بعد دقيقة. يلا اعطيني. لا على سياراتها. العب والله لا تخسري. لا لا تعبانة يا اخوان، ارفعوا الشراط، ارفعوا الشراط، 270 واحد قاعدين فوق بيسمعوا فينا. يلا السؤال. الاجمال. اعطيني السؤال. زكريا، اعطيني بوز اول شيء، اعطيني بوز اول شيء، بوز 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 بوز. ايوه لا حدا اول. سؤالي، مين من الشباب اعجبك ومين من البنات اللي اعجبك تبعها؟ وهل مارست معهم العادة السرية ولا لا؟ لا، قلت لك سبيتهم، يعني كيف بدي امارس معهم؟ بصراحة اللي اعجبك. صراحة البنت صدرها حلو، واحدة من البنات سعودية هي، صدرها حلو، لذيذ صدرها، يعني إذا أنا شاب نظبط وضعنا مع صدرها. أما الشباب فشي بخال، يعني ولا واحد منهم بعتولي. يعني أنا لو شاب وعندي هذا البتاع كان أشرف لي ما ببعت صورة، كان أشرف لي بضل مخبيته. أو يا عم بقول. صح. فضحتونا يا شباب، والله فضحتونا يا شباب. مالكم فضحتونا، سامعين البنت بتحكي. فضحتونا. بس والله في واحد رجال المؤخرة عيلته حلوة كانت. عليكم السلام. هلا مروة. حلوة حلوة كانت يا زكريا. يعني ولا واحد من الشباب، كل هالشباب، الله أكبر، كل هالشباب. في واحد كمان هيدي من شي 4 أشهر، بس مش على البناء يعني، بعت صورته بس إيه. أنا صح سبيته وخزقته تخزيق وعملت له block، بس يعني بعد ال block قبل ما محي الصورة رجعت فلت كبست عليها أتأكد من المنظر. welcome. فضحتونا، نزلتوا روسنا يا زكريا. طيب مين من البنات اللي انت خقيتي عليها لما فرجتك؟ انا خك على مين؟ انا مخي... انا على الشباب مش على بنت، على بنت، خك على بنات، على يعني بنت، على بنت. no ما في، قلت لك في شيء البنت صدرها حلو يعني، ترى عادي بس يعني. عجبك، بعثت لي بس الوحيدة هي عم تعمل يعني لي اول اغراء صراحة، ما عرفت انه عم قلت مالها هيدي يعني، ليش هيدا عم تعمل هيك يعني. ايوه بعدين قلت، بعدين ما علقت كثير، بعدين هي لفتت لي نظري يعني، ما طلعت على صدري صراحة، بس هي جبرتني لفتت لي نظري لانه قالت لي شو رايك بصدري؟ ايوه كيف؟ بعدين قلت لها صراحة ما انتبهت، ما طلعت، فرجعت طلعت لي صورة البضاعة كلها. قمت ساعتها هيك التفت نظري يعني، قلت لها يا حلاوة ما ايش بشي. ايوه شو هو اللي يعني هسه لا شباب ولا بنات. شو.